اسماعيل يصل الفن والقرجومه وليلة فراقك شومه، بكى الفن فيها وما ضبط نجومه. الفن فيك يعزي، الفن فيك يعزي، وموروث خليته كبير يجزي، وكثر الأذى من قلب خوك الغزي، بكى بغصته وجوارحه وهمومه. يا بطل يلمنك كسبت عزي، علمتني يلمنك كسبت عزي، علمتني فن الأدب وعومه. يلا عبد اللطيف الغزي. خمسة اللي لحقوا بالجرة من الكلب وتراجيه، ولحقوا للعركة المر المشهور الدغباجية. وخمسة اللي لحقوا بالجرة من الكلب وتراجيه، ولحقوا للعركة المر المشهور الدغباجية. خمسة اللي لحقوا بالجرة من الكلب وتراجيه، ولحقوا للعركة المر المشهور الدغباجية. من المخزن مطماطة، قالوا هاي الجرة من نجوف أول شواطة، الدغباجية قاعد يستنى تحليهم وتواطة، وفي دستوتي اللي مسمى دار فيهم شماطة، اللي نوشا يا ويحمى فاحق طار شياطة، يجي مرمي مسبوق بدم سم الملح سلاطة، مصر جداد النار بدم وشغل الحرب شاجي، الدغباجي كبير اصله همه عندك كيف مجاجي. خمسة اللي لحقوا بالجرة من الكلب وتراجي، ولحقوا مول العركة المرة مشهور الدباجي. ويمشي مع الاحباب الجامع دين يدير النيال، الدغباجي ويدام سمامه معارك ليها سنيال، ويحلف يتصيد بحرامه يضرب ضرب بكيال، ويضرب من قصر الحجامة من الجبهة للعيال، الغلبة صارت فيهم لامه الموتى والحيال، ولوم الطالب وافعاله كانش لا يحظيها، ويدخل في المرموره ظلامه المكشوفة يغطيها. يلي ما سمعتوش، وتحبيهم دعوة جباري تحبيهم بالواش، يضرب في الكعبة ويسجلوا تمن الكبوس، ولا يكبكب لا يدور التالي نهار خايب مقواس، وصلى الصنديد التوجان يحسب روحه مغروس، وبعصاته وقلم الباري صبوا ما تولوش، الحكمة عند الفوقاني كان جلا يحذيها، يدخل في المرمورة ظلامة ومكشوفة يغطيها. يا راجي ولحقوموا للعركة المرة مشهور الدغباجي، وخلص اللي لحقوا بالجرة ملك الموت يا راجي، ولحقوموا للعركة المرة المشهور الدغباجي. خلص اللي لحقوا بالجرة ملك الموت يا راجي، ولحقوموا للعركة المرة مشهور الدغباجي. الله الله الله. شكرا شكرا شكرا.